خطوه اساسيه ومهمه جدا، انت لو ما عملتهاش في حسابك على جوجل ادسنس ممكن الخطوه دي تمنع وصول البين كود ليك. ايه هي الخطوه دي؟ بكل بساطه في ناس كتيره جدا لما بتيجي بتعمل حساب ادسنس بتتجاهل تماما ان هي تحط الرمز البريدي، يعني بيسجل الاسم بتاعه وبيسجل العنوان وبيسجل كل حاجه وبيحط رقم التليفون، بيمشي على الخطوات بشكل طبيعي جدا من غير اي مشكله تماما، بس بيجي على الخطوه اللي هي بتاعه الرمز البريدي ما بيحطش الرمز البريدي بتاعه. بعد كده ادسنس طبعا لما بتوصل انت ل $10 بيبدا ان هو يبعت لك اول مره بشكل تلقائي، بيبدا يبعت لك البين كود. طيب انت دلوقتي لو ما حطيتش الرمز البريدي عندك في حساب جوجل ادسنس، ادسنس هيجي هيبعت لك البين كود ازاي؟ ما حدش يجي يقول لي عن طريق العنوان. هو ادسنس بيبعت عن طريق العنوان وكل حاجه، بس هو لازم بيبعته لك عن طريق العنوان التابع، او بمعنى اصح عن طريق مكتب البريد التابع للمنطقه او للعنوان اللي انت مسجله له. يعني هو مش هيبعته لك على العنوان وهيوصل لك كده لغايه البيت وخلاص، لا هو بيبعته لك عن طريق العنوان اللي متسجل عنده عن طريق مكتب البريد اللي هو التابع للعنوان ده. فانت لازم تهتم بالخطوه دي، ولازم وانت بتعمل حساب جوجل ادسنس لازم تحط الرمز البريدي التابع للعنوان اللي انت حطيته في جوجل ادسنس. ما ينفعش برضو ان انت تيجي تحط الرمز البريدي يكون مختلف عن العنوان اللي موجود، لان ده برضو ممكن يكون عامل من ضمن العوامل اللي يمنعك من استلام البين كود. طيب انا دلوقتي واحد جيت عملت جوجل ادسنس وجيت انا ما حطيتش الرمز البريدي، هل انا اقدر ان انا بعد ما عملت حساب جوجل ادسنس اقدر ان انا اضيف الرمز البريدي بتاعي؟ تقدر بشكل طبيعي جدا. طيب هنعمل الخطوه دي ازاي؟ باختصار شديد جدا، انت دلوقتي هتفتح حسابك على جوجل ادسنس بشكل طبيعي، وهتيجي هنا على الجزء بتاع الدفعات وهتنزل على معلومات الدفع. بعد ما بتنزل على معلومات الدفع بيفتح مع حضرتك الصفحه دي كده، بتنزل تحت هنا على حاجه اسمها الاعدادات، ومن الاعدادات هتيجي هنا على اداره الاعدادات، بتضغط عليها بالشكل ده هيفتح برضو مع حضرتك الصفحه دي. هتنزل تحت شويه كده هتلاقي الجزء بتاع العنوان، هنا الاسم بتاعك وتحت منه العنوان، في جنب العنوان كده علامه شبه علامه القلم، بتضغط عليها بالشكل ده هيطلع لك كل حاجه انت حاططها بالتفصيل. هيطلع لك سطر العنوان الاول وسطر العنوان الثاني والمدينه والمقاطعه ورقم التليفون، وهتلاقي عند حضرتك هنا حاجه اسمها الرمز البريدي، بتقدر ان انت تشوف الرمز البريدي التابع للعنوان اللي انت حاطه في جوجل ادسنس، وبتضيف الرمز البريدي بشكل طبيعي خالص. وبعد كده بتنزل تحت بتدوس على كلمه حفظ، وكده انت حطيت الرمز البريدي بتاعك. طيب انا اجيب الرمز البريدي بتاعي منين؟ انا دلوقتي مثلا واحد انا مش عارف مكتب البريد بتاعي الرمز البريدي بتاعه ايه، هل في طريقه اعرف بيها الرمز البريدي من غير ما انا اتحرك من البيت عندي ومن غير ما انا اعمل اي حاجه تماما؟ بشكل بسيط جدا، انت هتدخل على محرك البحث جوجل وبتكتب الرمز البريدي التابع لمحافظه، وبتشوف انت المحافظه بتاعتك ايه، يعني انت بتشوف المحافظه اللي انت ساكن فيها او اللي انت مدونها في جوجل ادسنس ايه، او اللي انت حاططها بمعنى اصح في جوجل ادسنس ايه. بتكتب المحافظه بتاعتك، وبعد ما بتكتب المحافظه بتاعتك بتكتب لمنطقه كذا، يعني بتشوف برضو انت المنطقه اللي انت ساكن فيها ايه او المنطقه اللي انت مسجلها في جوجل ادسنس ايه، وبتكتب المنطقه. وبعد كده بتعمل بحث، اول لما بتعمل بحث هو بيظهر لك الرمز البريدي التابع للمحافظه دي والمنطقه كمان دي. يعني في كل محافظه عموما بيبقى فيه عدد كبير جدا من مكاتب البريد، بس كل مكتب بريد بيبقى تابع لمنطقه معينه، او كل مثلا مكتبين بريد بيبقوا تابعين لمنطقه معينه. فانت بتشوف المنطقه اللي انت ساكن فيها او المنطقه اللي انت حاططها في جوجل ادسنس، وبتقدر ان انت تحط الرمز البريدي بتاعها من خلال بحث جوجل، او لما تعمل بحث بيطلع لك الرمز البريدي التابع للمنطقه بتاعتك. فمحدش من فضلكم يتجاهل موضوع الرمز البريدي، لان ادسنس مش بيبعت البين كود غير على الرمز البريدي ده. طيب حد دلوقتي هيجي هيسال هيقول لي انا دلوقتي ساكن في منطقه وعنوان البطاقه بتاعتي في منطقه تانية، اسجل العنوان والرمز البريدي في جوجل ادسنس ايه؟ بتسجلهم نفس ما هم مكتوبين في البطاقه، بتشوف انت العنوان اللي متسجل في البطاقه بالظبط وبتحطه في جوجل ادسنس زي ما هو مكتوب في البطاقه بتاعتك، وبتشوف برضو الرمز البريدي التابع للمنطقه دي اللي هي متسجله في البطاقه وحضرتك مسجلها في جوجل ادسنس، وبرضو بتقدر ان انت تحطها في جوجل ادسنس، او بتحط بمعنى اصح الرمز البريدي بتاع المنطقه دي في جوجل ادسنس. طيب في حاله برضو انت لو ساكن في منطقه والعنوان بتاع البطاقه بتاعتك في منطقه تانية، وجيت انت سجلت العنوان بتاعك في جوجل ادسنس وحطيت الرمز البريدي التابع للمنطقه دي في جوجل ادسنس، انت بقى هتتوصل للموضوع ازاي، او هتوصل انت للبين كود ده ازاي؟ انت في حلين انت ممكن تعملهم، يا اما انت هتتابع مع مكتب البريد التابع للمنطقه دي بان انت تروح كل شويه وتسال على البين كود بتاعك، يا اما هتروح مشوار هي مره واحده بس، هتروح مشوار هتشوف الساعي بتاع البريد التابع للمنطقه برضو بتاعتك، او اللي بيوزع بمعنى اصح الجوابات للمنطقه بتاعتك. وبكل بساطه انت هتدي له رقم التليفون بتاعك وهتقول له دلوقتي انا جاي لي جواب من جوجل ادسنس. هم بيبقوا عارفين، يعني هم على الرغم ان هم ليهم مساوئ كتير جدا وممكن ان هم يكبروا دماغهم وكل الكلام ده، بس هم بيبقوا عارفين يعني البين كود ده هم عارفينه. هتقول له دلوقتي انا عندي قناه يوتيوب ودلوقتي انا جاي لي جواب انا المفروض ان انا استلمه من مكتب البريد ده، فحضرتك خد رقم تليفوني واول لما يوصل لك الجواب اتواصل معايا، هتلاقيه ان هو اول ما يوصل له على طول الجواب بتاعك
او البين كود بتاعك بيتواصل معاك. ده غير كمان في حاجه انا حابب ان انا اقولها، ان الرمز البريدي هنا انت لو ما حطيتوش وانت بتنشئ حسابك على جوجل ادسنس، انت اجباري عليك وانت بتقدم المعلومات الضريبيه الخاصه بالولايات المتحده، انت لازم برضه هيطلب منك فيها الرمز البريدي. فلازم برضه قبل ما انت تكون مقدم المعلومات الضريبيه، في حاله ان انت لو ما حطيتش الرمز البريدي في جوجل ادسنس وانت بتعمل له انشاء، لازم تكون حاطه قبل ما انت تنشئ المعلومات الضريبيه او تقدم النموذج بتاع المعلومات الضريبيه. طيب في حاله برضو ان احنا لو حطينا الرمز البريدي وحطينا كل حاجه بشكل مظبوط والبين كود ما وصليش، بتقدر في النهايه ان انت تفعله بالبطاقه. ادسنس بيبعته اول مره بشكل تلقائي، بعد كده بتقدر ان انت تطلبه 3 مرات، بين كل مره ومره 21 يوم. لو ما وصلكش في خلال ال3 مرات دول، بتقدر ان انت تفعل في الاخر بالبطاقه الشخصيه او ببطاقه الرقم القومي الخاصه بيك. وهو ده كان الفيديو بتاع النهارده اللي انا حبيت ان انا اشرح فيه التفصيل قوي. لو عندك بقى استفسار او عندك اي سؤال، اكتب لي تحت في الكومنتات وهرد عليك. لايك وشير وسبسكرايبك، واي لينك للتواصل الاجتماعي الخاص بيا للتواصل معايا هتلاقوه تحت الديسكربشن. اشوفكم في الفيديو الجاي. سلام.